ليكو هيك صور، وين عم يصوروا لي يا زلمة؟ الحولي قصف مدفع عنيف يستهدف منازل المدنيين، وذلك تحسبا لخروج اي مظاهرة. الله اكبر، الله اكبر. اليوم شهر، اليوم شايفة؟ اليوم شهر. الله أكبر، الله أكبر. حولي يا عرب، استهداف منازل المدنيين في الحولي. الله أكبر. 22/2/2013. الله أكبر. أنا بعرف عم يضربوا على المظاهرة. هون بيت كردي. مظاهرة؟ ليش؟ بالسطح؟ عند بيت كردي فوق. ضرب دبابة ما بخوف. ايش الضرب من وين؟ من قرمص. بالطابق الثالث فوق عند بيت كردي. الطابق الثالث؟ ايه. حد صوت فيها؟ لا ما في حدا فوق. ما في حدا؟ اجيت بالبيت انا؟ ايه. كنت هناك عندي؟